ترى أيوب عليه السلام هذا نبي من أنبياء الله، صار له 17 سنة بالمرض، مو يوم ولا يومين ولا سنة ولا سنتين، 17 سنة أيوب عليه السلام وهو بالمرض. تدرون شنو كان يسوي؟ ماتوا عياله، فقد كل أمواله، فقد صحته كلها، حتى ما يستطيع أن يأكل. من اللي وكله تدرون؟ زوجته توكله وتغسله، ما عنده أحد في الدنيا غير هذه الزوجة. كانت تشتغل علشان تجيب له الطعام، مو يوم مو سنة، 17 سنة على هذه الحال، شلل تام، فقط اللسان يلهج بذكر الله. حتى أن زوجته لما كانت تشتغل عند الناس يعطونها فلوس تشتري أكل وتعطي أيوب يوم بيوم، كل يوم تأخذ أجرة تشتري أكل تأكل مع زوجها. حتى الناس بدأوا يخافون من زوجته، فبدأوا يطردونها. يطردون منه؟ زوجة أيوب ما يبونها تشتغل عندهم، خافوا أن المرض ينتقل لهم. شو تسوي؟ ما عندها أكل تطعم زوجها. نبي الله شوف، فقصت شعرها، كانت الظفيرة تباع في ذلك الزمان، قصت الشعر وباعته، وببعض الدراهم اشترت طعاما. فلما جاءت تطعم زوجها قال: من أين لك هذا؟ قالت: كل رحمك الله. قال: من أين لك هذا؟ فأخبرته بالخبر، فحلف إذا شفاه الله ليضربها كيف فعلت هذا الفعل. طبعا من شدة الغضب قالها: كيف فعلت هذا؟ ولم صنعت هذا؟ وأيوب إذ نادى ربه، في هذه اللحظة استغاث من كل قلبه. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. إخواننا اللي الآن في إيطاليا، إخواننا الآن اللي في إسبانيا، أو بعض الدول التي بدأت يتدهور فيها، ينتشر فيها المرض والمنظومة الصحية تدهور، عليكم بهذا الدعاء الذي دعا به أيوب عليه السلام. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له. الله أكبر. إذا تعلق القلب بالله، بس تقول لي 17 سنة صح، لكن أيوب كان صابر ومهمل المرض 17 سنة، لكن لما زوجته حصل فيها ما حصل، هني انكسر قلبه، وهني استغاث بربه من كل قلبه. فأمره الله أن يضرب برجله. يا رب رجلي ما يتحرك. قال: سيتحرك الآن، حرك رجلك. فلما حرك رجله يضرب به الأرض، نبع من تحته ماء، وبدأ الجسد يتحرك، وبدأ يشرب من الماء، مغتسل بارد وشراب، ويغسل جسده بالشراب، فأذهب الله عنه المرض الخارجي والداخلي، وأرجع له شبابه. حتى لما رجعت زوجته ما عرفته أصلا، فأرجع الله لها أيضا شبابها، ورزقه الله أولادا بنفس أشكالهم، نفس أشكال أولاده، وبنفس هيئاتهم، وارجع الله له مالا وفيرا. فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر. لما الله عز وجل نجى أيوب عليه السلام واستجاب دعاءه؟ إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.